عملية ونعلن على هذه البداية وموفقين إن شاء الله. بارك الله فيكم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تفضل الرئيس. إذن بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أصالة عن نفسي ونيابة عن السادة الحضور، إن لم أقول سكان بلدية بوسعادة، رحبوا أولا بالسيد المدير الري الذي أبى إلا أن يحضر معنا في هذا نسميها هنايا فرحة واحتفال. إذن نقول له أهلا وسهلا ومرحبا. وأنا بدوري يعني هذه الفكرة اللي نقدم بالتحية والتشكرات إلى الشخص الذي فكر في هذا الإنجاز المتبتل في حفر هذا البير، والبير يعطينا الماء، يعني والآية تقول وجعلنا من الماء كل شيء حي. إذا كان فيه تنقيب يا ماء يا ثروة اللي تحت الأرض اللي هي يعني البترول اللي ينهض بالاقتصاد الوطني. إذن أنا بدوري نتقدم بالتحية والتشكر إلى الناس اللي سعوا به تنجز هذا البير، وإلى يعني الناس اللي رايحين يقوموا بالإنجاز على أساس المعلومة اللي عندي أنه حتى الحفر يعني بالتطوع. إذن هذه الأمور اللي ماذا بينا تستغرس في أوساط الناس اللي ربي يعني أعطاهم المال من أجل الإعانة والنهوض بهذه الأرض، لأنها اليوم راه فيها اخضرار، ولكن كي عاود يندار فيها الماء راح يكون اخضرار واحد آخر اللي يكون إن شاء الله متنفس لسكان دائرة بوسعادة وإلى المارة، على أساس رانا جايين في ممر الطريق اللي يؤدي إلى الجنوب. يعني نذكر ولاية بسكرة، ولاية ورقلة، ولاية الواد، كاع يمروا منا عند الاحتياج إن شاء الله يجوا يريحوا، يلقاو الظل، يلقاو الماء، يلقاو يعني المتنفس اللي يعاودوا يستعدوا القوة تاعهم ويوصلوا المسيرة تاعهم. إذن نهني سكان دائرة بوسعادة وأخص بالذكر بلدية بوسعادة بهذا الإنجاز، وربي إن شاء الله ما يحرمش من الأجر كل من ساهم، يعني من البسيط اللي أعطى الكلمة إلى السيد الوالي اللي أعطى الرخصة، ولا أنسى السيد مدير الري، لأن الملفات من هذا النوع كلها تمر عليه ومش راه يدير في بيداغوجية. يعني سبق لي وخدمت معاه في بسكرة ونعرف هذا الشخص واش يسوى فيما يخص يعني النهوض بالثروة المائية. وين كانت عندنا إشكالية كبيرة، واستسمح السلطات المحلية لولاية بسكرة إذا كانت كلمت نيابة عنهم، يعني كان منطقة تاع الدروع ما يقارب 12 لم أقل 14 انبير في مدة زمنية قليلة، ووصل الماء لبسكرة وما حلو وراهم يترحموا والحمد لله. إذن نعاود نرجع ونقول هنيئا للسكان، وعقوبة إن شاء الله للأمور الخيرية اللي تعود على المواطن إن شاء الله بالخير في ظل العزة والكرامة. والسلام عليكم. سيد المدير. شكرا. أنا ثاني بودي أن أشكر الأول هو صاحب الفكرة اللي جاب هذه الفكرة تاع هذه الحديقة هذه. ثانيا الجمعية اللي وقفت والسكان كذلك فيهم إطارات نعرفوهم اللي وقفوا باش يتنزج هذا المشروع هذا. وثالثا نعلمكم نشكر السيد الولي، راه هو مشكور، وقبل ما نجي قلت له راني راح نروحوا وبطوني لو كو دونفوا تاع الفوراج، قال لي هذا الناس هذو المحسنين والمواطنين بادروا يديروا المنقب، انت ورئيس الدائرات كلفوا لهم بالتريسيتي وبالبومبا الرسمي. ربي ان شاء الله راه يكون الماء على الاقل نلقاو 10 ولا احنا هذا الماء هذا نسقيو به ونديروا حنفيه جماعيه ونزيدوا كشما مواطنين خاص نزيدوا احنا نتكفلوا بالتويو نديوه لهم، نطلقوا لهم مثال مره في 2 أيام 3 أيام باش ندعموا هذا من جهه. من جهه اخرى احنا نعرفوا ان بوسعادة عانت من المياه الصالحه للشرب
في الماضي وسي المجد كان عندي في المكتب وتكلمنا اوفيسيالمون باللي مشاريع كبيره راهي جايه تاع المياه، مشاريع استعجاليه ومشاريع ذو تتطلب عام عامين لان الدراسه كمال. المشاريع الحاليه اللي راح ان شاء الله نديروها باش ندعموا المدينه هما راح نديروا 8 مناقب، 4 رانا بدينا فيهم مع مقاوله اسمها الصيد، 2 تنتجوا، 1 ديجا بروشيناه دعمنا به، و2 راه لا بلاتفورم ساجيه باش يبدا فيهم. والبارح ورا جعفر البارح ثانية راح جعفر مع الهيدروجيولوج، زدنا ثبتنا فرجات في طريق الهامل، في طريق الهامل كذلك هي على الاقل 8 مناقب هذو كل باش يزيدوا ندعموا بهم البلاد في انتظار المشروع الكبير وهو التحويل المياه اللي راح تجي للجلفه، تجي لبوسعاده، توصل حتى للشلال وتوصل لمسيله اللي تجي من المنيعه من سيل. زياده على هذا احنا في اطار تحسين البيئه، منا هاكم تشوفوا فيه جنان ان شاء الله راح يسيروا منا، والواد فيه حشك الزيقو. احنا هذا راح ان شاء الله عندنا مشاريع راهم خرجوا في الجرنان باش نختاروا المقاولات، نديروا جميع التطهير تاع هذا الدشره القبليه، هذه هي الدشره القبليه، وهذه وكاينه جبل عزدين، جيت جبل عزدين وكاين ثاني اللي في نص البلاد. هذو مشاريع كبار القيمه تاعهم 40 مليار، وزيد مشروع واحد اخر هي حمايه مدينه بوسعاده من الفيضانات، وخاصه هذا الدشره هذه اللي جا معالي الوزير لقاهم يسوفريو ثاني، هذو ثاني ان شاء الله الحمايه درك نديروها لهم. الخير خزان عطيناكم ثاني خزان ان شاء الله راح يبدا، 2 بداو فيهم، 2 راهم بداو فيهم قرب يكملوا، وزدنا دعمنا بخزان 5000 متر مكعب، جامي تخدم في الولايه 5000، هذا هو الاول. اعطينا المسيله البوسعاده 5000 والمسيله 10000 هكذا باش التخزين تكون لا سيكوريتي وتكون ثم، وهذا بالتنسيق مع لي زاسوسياسيون باش ما يكونوا عندكم مشاكل ولا تضويونا ولا مثال كش ما كان مشاكل كل عيطوا لنا. دركا هنا جينا معديين لقينا ماشينات راهم يحفروا ماشينات منا في ايبا حبست للسيد قلت له هات لنا لوتوريزاسيون، الناس يخدموا بلا اوتوريزاسيون. الفو لي دينونسي توما كشعب كان راه يحفر بدون رخصه، السيد هذا بدون رخصه راه يسرق الثروه نتاع الشعب، ولهذا الكوموندون هاو لهنا ان شاء الله معايا باش نزيدوا نتنقلوا للناس هذو نحاربوهم كما حارب الرسول صلى الله عليه وسلم اليهود هذو اللي يديروا في لي فوراجي لي سيد. خويا هذا ما كان، السلام عليكم ربي يعاونكم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. نقطة نجيو الكوموندون تاعو. يا سيد المدير تفضل حطي. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من لم يشكر الناس لم يشكر الله. نشكر المواطنين المخلصين من مدينة بوسعادة الذين فكروا في هذا المشروع الخيري وهذه الصدقة الجارية العامة المفيدة. كما نشكر كذلك السلطات المتعاونة سواء من البلدية أو الدائرة أو الولاية، وأخص بالذكر السيد الوالي الذي كان متجاوبا مع هذا المشروع الخيري وغيره من المشاريع. وفي الحقيقة عندما طلقنا باب الوالي كان مستجيبا ومتفهما ومتعاونا وكان فردا منا، هذا نقوله ونعتز به. في الحقيقة كذلك نشكر صاحب التبرع بهذا البئر. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: الخير في وفي أمتي إلى يوم الدين. ومهما كانت كما قال السيد مدير الري النقائص، فالأمل موجود والخير موجود، والجزائري بطبعه يعني قادر باش يصنع المعجزة كما صنعها في ثورة التحرير، يصنعها كذلك في ثورة البناء والتشييد إن شاء الله. والرجال موجودون والأمل إن شاء الله مشرق مهما كانت
منها النقائص وما كانت من العراقيل. فنعيش بالأمل ونعيش بالتكاتف ونعيش بالتعاون، تعاون المواطن الصالح مع الشرفاء الموجودين في جميع ميادين وهياكل السلطة من الرجال. نعم موجودون وهم كثر، وإنما التزاوج ما بين كما قلت ما بين النية الصادقة الموجودة في المواطن وما بين المسؤول الصادق الموجود في السلطة، وما يكون إلا الخير إن شاء الله في بناء هذا الوطن الغالي العزيز علينا. بارك الله في مجهودات الجميع سواء كانوا من مواطنين أو من مسؤولين، والله تبارك وتعالى نسأله أن يتقبل هذه المجهودات بقبول حسن. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين.